أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله سبحان الله. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم سبحان الله. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. سبحان الله. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. سبحان الله. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة سبحان الله. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. سبحان الله. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين سبحان الله. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم سبحان الله. وما يلقاها إلا الذين صبروا سبحان الله. وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم سبحان الله. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم سبحان الله. صدق الله العظيم. एक नाथ पढ़ दो नहीं कारी साहब नाथ पढ़ दो तशरीफ ले आओ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।